عليكم، اهلا بيكم معايا في فيديو جديد. النهارده ان شاء الله جايبه لكم وصفه قمر، وصفه البياض السريع، وصفه بياض التلج، وصفه البياض المنقذ، الوصفه اللي بسميها الوصفه المنقذه. كل اللي هيشوفك ما تعملي الوصفه دي هيقولك ايه بنت الجمال ده، ايه البشره القمر دي، هو انت حاطه ايه تفتيح على بشرتك، ما تقولي لنا السر. كله هيسالك عن السر. انت بقى خبي السر ده لنفسك وما تعرفيش حد، اوعي تعرفي حد. الوصفه دي تنفع لبشره الوجه، تنفع للايدين، تنفع للرقبه، تنفع للكوع، تنفع للركب، لاي مكان اسمر احنا عايزين نفتحه يا جماعه. ركزوا معايا كويس قوي في الوصفه اللي انا هقولها دلوقتي. تعالوا يلا يا حلوين حبايب قلبي، اي وصفه انا بجربها وبتجيب معايا نتيجه حلوه على طول لازم اقول لكم عليها من الاخر، عشان انتم حبايبي. وهتعملوا لي لايك، وهتعملوا اشتراك في القناه لو مش مشتركين، وهتشيروا الفيديو مع كل صحباتكم عشان الكل يستفاد من الوصفه القمر دي. تمام. معانا طبق لونه اسود فاضي مفيهوش اي حاجه. معانا حليب، حوالي معلقتين من الحليب السائل او اللبن السائل يا جماعه. ينفع نستبدله بزبادي عادي جدا، مش هقول لا. معايا طبق اسمر برضو سبحان الله، بس فيه هنا نشا وبن. عندكم منه قد ايه؟ يلا يا جماعه بسم الله نبتدي. خلينا نبقى جد بقى. تمام. غسلنا بشرتنا حلو جدا بالغسول بتاعنا، تمام، نضفناها كويس وهنبتدي نعمل الوصفه دي. الوصفه عباره عن ايه؟ معلقه كبيره من النشا مع معلقه صغيره من البن المطحون، وهنحطهم في الطبق اللي قدامنا الفاضي ده. تمام. ركزوا معايا، شايفاك يا اللي مش مركزه، ركزي لو سمحتي. تمام. وهننزل بالحليب مش كله، عشان لو نزلتي بكله هيبقى الدنيا سايله معاكي سيلان السنين. فاحنا هننزل واحده واحده ونخلط مع بعض، عشان انا عايزاه يكون قوامه كده ايه، شفتوا الكريم، يبقى حاجه زي الكريمي كده. تمام. فتنزلي بالحليب واحده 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 يا ست الكل، وتخلطي مع بعض بالشكل ده يا ست الكل. عايزين تاني سيكه صغيره كده برضو عشان الدنيا ما تسلش معايا قوي، وابتدي برضو اخلط كويس على بشرة نظيفة. بيتوزع وبيتساب لحد ما بينشف خالص خالص خالص. بيتشال عن طريق الفرك بحركات دائرية من تحت لفوق، وبعد كده بنبتدي نغسل بشرتنا بمية عادي جدا. بصوا قوامه بيبقى عامل ازاي، تقيل كده. شفتوا الشوكولاتة؟ عامل زي الشوكولاتة كده، زي الكريم اهو. بصوا انا عايزاه يكون كده، شايفين؟ اللي هو احنا سهل ان احنا نفرده على البشرة، نسيبه بقى لحد ما يجف تماما. جف تماما معانا نبتدي نشيله بحركات دائرية من تحت لفوق، من تحت لفوق، من تحت لفوق، من تحت لفوق، كده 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 كده. بيشيل البقع، بيشيل اثار الحبوب، بيشيل الشعر الوبري الصغير اللي بيكون موجود في البشرة. ونهتم جدا بالحتة اللي حوالين الفم دي هنا عن منطقة الشنب، عشان بيبقى فيه شعر صغنون هيتشال برضو. عايزاك تجربي الوصفة دي بجد وهتدعي لي، هتدخلي في الكومنت تدعي لي، ولو ما دعتليش هزعلك. مستنياكم تجربوها وتكتبوا لي تحت في الكومنتات هي عملت معاكم ايه بالظبط. وصفتنا جميله جدا والله العظيم يا جماعه، وعايزاكم تجربوها وتعجبكم، وان شاء الله هتعجبكم باذن الله. وباذن الله الفيديو بتاعنا يكون عجبكم النهارده. متنسونيش في لايك، سبسكرايب، مشاركه لاصحابكم. اشوفكم على خير ان شاء الله، والسلام عليكم.